مرحبا بكم مشاهدينا في قناة دقة المعلومة. عزيزي المشاهد، عليك مشاهدة هذا الفيديو للأخير لتتمكن من حل لغزه. حلقتنا اليوم: والي الجزائر، محطة تحلية مياه البحر بالمرسى ستكون حيز الخدمة قبل نهاية جوان 2022. ولكن قبل البدء في المشاهدة ادعمونا بإعجاب لاستمرار هذه النوعية من الفيديوهات. قام والي الجزائر أحمد معبد يوم أمس بزيارة عمل وتفقد لمشاريع قطاع الموارد المائية بالعاصمة، مرفوقا بمديري الموارد المائية والإشغال العمومية. وحسب بيان للوزارة، فقد تفقد الوالي من خلال هذه الزيارة تقدم وتيرة الإنجاز بمشروع محطة تحلية مياه البحر ببلدية المرسى، ومدى تنفيذ التعليمات التي أسداها خلال زيارته للموقع الأسبوع الماضي. وقد شدد الوالي على ضرورة اتخاذ كافة التدابير اللازمة لضمان دخول المحطة التي ستبلغ قدرة إنتاجها 60,000 متر مكعب يوميا حيز الخدمة في الآجال المحددة نهاية شهر جوان المقبل وفقا للبيان. لا تنسى الصلاة على رسول الله في تعليق. المصدر: موقع البلاد. شكرا لكم لمتابعة هذا الفيديو للأخير، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة ليصلك كل جديد من أعمالنا.